أهلا بكم أصدقائي في كل مكان، طلبة وطالبات الصف الثالث الثانوي تجريبي ولغات، في حلقة جديدة من حلقات الفاينل ريفيجن ومادة الديناميكس. النهاردة إن شاء الله هنراجع مع بعض 20 سؤال مالتيبل تشويس. كان ناس كتيرة قوي بعتولي مسجات وقالوا لي إن المالتيبل تشويس معاهم فاينل أنسر، فعايزين نحل مع بعض الأسئلة بالستبس كاملة. جايب لكم 20 سؤال لمين معظم الأفكار. ركزوا معايا بالورقة والقلم خطوة بخطوة، وإن شاء الله على آخر الحلقة الدنيا هتبقى ملمومة وتبقى زي الفل وتجيبوا كلكم الدرجات النهائية. يلا بينا. أول سؤال بيقول particle moves in a straight line such that its acceleration A is given in terms of the algebraic measure of its position x by the relation A equals 2x plus 5. يبقى نبروز كده هوت الريليشن اللي معاه 2x plus 5. Given that the initial velocity of the particle is 2 meter per second، يبقى دي كده هوت v naught. Then x when v equals 4 meter per second equals what؟ يعني هو بيسأل ال x لما ال v ب 4 meter per second هتبقى كام؟ طبعا طالما ال a relation في ال x فأقدر أقول له كده هوت إن ال a equals v dv by dx. أعوض عن ال a 2x plus 5 وأودي ال dx الناحية التانية equals v dv. أعمل انتجريشن للطرفين من x نوت ل x final ومن v نوت ل v final. 2x الانتجريشن بتاعتها زود الباور واقسم على الباور الجديد يبقى 2x باور 2 divided 2 فبقت x باور 2 plus 5x من أول x نوت اللي هي بزيرو لحد x. وهنا هوت الانتجريشن بتاع ال v half v squared برضو من أول ال v نوت اللي هي فوق هنا هوت ب 2 لحد v final اللي هو عايزه. بعوض بالقيمة اللي فوق ماينس القيمة اللي تحت فهنا هوت بقت x باور 2 بلس 5x زي ما هي ماينس لما تعوض بزيرو هتبقى هنا زيرو وهنا زيرو يبقى ملهاش لازمة خالص. equals هنعوض ب v الأول تبقى half v squared minus تعال نعوض بال 2 2 باور 2 4 half ال 4 تبقى ب 2. هو عاوز يشوف ال x بكام at v equal 4 يبقى أقول له كده هوت at v equals 4 يبقى هنا x باور 2 زي ما هي وهنا 5x زي ما هي equals يلا مع بعض هنا 4 باور 2 تبقى 16 half ال 16 8 8 minus 2 6. تعال ندخل ال 6 الناحية التانية يبقى x باور 2 plus 5x minus 6 equals 0. اعمل factorization هتلاقي إن ال x طالعة بنيجاتيف 6 أو ال x طالعة ب 1 يبقى هنختار نيجاتيف 6 و 1 اللي هي الإجابة نمبر 1. Question number 2 بيقول لي if v of t equals 9.8t plus 5 where x0 equals 10 then x10 equals what؟ معايا v وعايز أجيب ال x. ال v أصلا equals 9.8t plus 5 هي ال v عبارة عن إيه؟ dx by dt equals 9.8t plus 5 يعني أقدر أقول له إن ال dx equals 9.8t plus 5 between bracket dt. تعال نعمل integration لطرفين يبقى ال x equals 9.8t squared 9.8t squared over 2 plus 5t plus c يبقى ال x equals 4.9 t squared plus 5t plus c. قال لي ايه فوق؟ بيقول لي لما تعوض عن ال t بزيرو الإجابة هتطلع ب 10. طيب يبقى دي x equals 4.9 times 0 بزيرو 5 times 0 بزيرو plus c equal كام؟ 10.
يبقى الفانكشن بقت x equals 4.9t squared plus 5t plus 10. انت عاوز x of 10. يعني ايه x of 10؟ يعني اشيل كل t واحط مكانها 10. يبقى هنا 10 باور 2. اشيل كل t واحط مكانها 10. وهنا السي او ال 10 تنزل زي ما هي. احسب كل دوت على الكالكليتر هتطلع 550 او نمبر 4. نمبر 3 بيقول the momentum of a car whose mass is 2 tons moving in a straight line at velocity 54 km per hour is what؟ خد بالك بس من حته كده مهمه، ان هنا مديك السرعه بالكيلومتر بير اورز، لكن في الاربع اجابات مديها لك متر بير سكند، يبقى لازم تغير. انا متفق معاك دايما في الداينامكس تخلي بالك من اليونتس. هو عايز ايه؟ هو عايز المومنتم اللي هو اتش. ايه القانون بتاع المومنتم؟ ام في في. طيب الام بالطن، وهو عايز الاجابات كلها بالكيلو جرام وفي واحده بالطن. طيب ادي 2 تايمز، حولها لكيلو جرام 1000. طبعا هيبان هنا هو لو طلعت بالطن هتلاقي الرقم هنا اختلف. هنشوف في الإجابة النهائية. تايمز 54، وعايز أحولها لمتر بير سكند، أروح أعملها تايمز كام؟ 5 over 80. حط كل ده على الكالكليتر هتلاقيه اداك 30,000. أنت محول لكيلو جرام، وهنا هو متر بير سكند. يبقى نختار 3. Number 4 بيقول لي if a body of mass 20 kilogram weight lands with a uniform velocity on an inclined plane to the horizontal with an angle of measure 30, then the resistance of the plane in kilogram weight equals what؟ ادي الرسمة قصادك، ادي البادي، الويت فكيته لام جي كوزاين 30 وام جي ساين 30، ادي resistance، وادي النورمال رياكشن، وادي الانكلايند بلين اللي بيميل بانجل 30. احنا هنا عندنا ان الار equals mg sin 30. خلي بالك هو طالب بالكيلو جرام ويت، يعني 20 sin 30 بهاف، 20 times half نص ال 20 ب 10 كيلو جرام ويت. يبقى اختار number 2. Number 5 بيقول body is suspended by a string in a spring scale fixed at the top of a lift moving upwards. تحرك upwards. If the magnitude of the tension in the string during ascending with an increasing acceleration of magnitude 2.45 meter per second square is equal to 50 kilogram weight, then the mass of the body equals what؟ طالما هو ascend يبقى T equals M times G plus A. التنشن 50 كيلو جرام ويت، يبقى اعملها تايمز 9.8. الام بيسأل عليها، الجي ب 9.8 والاكسلريشن ب 2.45. يبقى الام عبارة عن 50 تايمز 9.8 over 9.8 بلس 2.45. احسب دي على الكالكليتر، يبقى الام equals 40 كيلو جرام. يبقى نختار number 2. Number 6 بيقول in the opposite figure smooth pulley and the plane is smooth, the acceleration of the system when moving equals what؟ عندي smooth pulley وعندي smooth plane، عايز الاكسلريشن لما السيستم يتحرك. طبعا لو بصينا على الرسمة هنا هتلاقي ان 2K اكبر من الK، يبقى الحركة هتبقى لتحت وده هيتحرك يمين. تعال نكتب الايكويشنز بتاعت الموشن. احنا عندنا اول ايكويشن mg minus t equal ma، اهو mg minus tension equals ma. تعال نعمل substitute، يبقى 2k g minus t equal m ب 2k a. سمي دي رقم
1. طيب الايكويشن الثانيه هلاقي ان هنا في تنشن، يبقى التنشن equals MA، يبقى التي equals الام المره دي بKA. ادي دي نمبر 2. تعال نجمع الليفت هاند سايد مع الليفت هاند سايد والرايت هاند سايد مع الرايت هاند سايد، يبقى اقول له كده باي adding 1 و 2. هتلاقي ان التي نيجاتيف راحت مع التي بوزيتيف، فبقت هنا 2 كي جي وهنا مفيش حاجه، يبقى 2 كي جي equals هنا 2 كي اي وهنا كي اي، يبقى 3 كي اي. كنسل الكي مع الكي، فضل لي مين؟ 2 جي equals 3A. انت عايز مين؟ انا عايز الاكسلريشن، يبقى انا عايز امشي مين؟ امشي 3 الناحيه الثانيه، تروح بالديفايدد، يبقى ال A equals 2 over 3G، اللي هي مين؟ اللي هي اول واحده، اللي هي نمبر 1. نمبر 7 بيقول a body is placed on a horizontal plane is attached by two horizontal ropes. The angle between them 60 degrees. If the tension forces are 3 Newton and 5 Newton respectively. The body moves in a straight with uniform motion. Then the magnitude of the resistance equals what? ادي الرسمة قصادنا اهو، ادي ال two forces 3 و 5 والانجل ما بينهم 60 degrees. علشان اجيب الريزيستنس اللي هي كده كده equal الريزلتنت فورس، استعمل قانون الريزلتنت. كان بيقول ايه قانون الريزلتنت ده؟ تعالى نفتكر. كان بيقول لي F1 squared plus F2 squared plus 2 F1 F2 كوزين الفا او كوزين الانجل included between them، يعني equals 3 power 2 plus 5 power 2 plus 2 times 3 times 5 times كوزين 60 اللي احنا حافظينها بكام؟ بهاف، عشان نسهل بس الايه؟ الحسبه، طيرنا الهاف مع ال2 equals دي 9 ودي 25 وديت هتبقى 15، هتطلع كلها روت 49. 49 تحت الروت هتطلع ب 7 نيوتن، او احسبها كلها على الكالكليتر وما توجعش دماغك. ادي 7 نيوتن اللي هي اول واحده. Question number 8 بيقول لي if a particle moves in a straight line where the algebraic measure of its position vector is given by relation x equals 6t squared minus t power 3, then the motion is retarded in which interval. هو عايز ايه بس، او يعني ايه السؤال اصلا قبل ما ابتدي احله؟ انا معايا البوزيشن فيكتور علاقه بالتايم، وبيسال هي امتى retarded. يعني ايه امتى retarded؟ كلمه retarded يعني ال v times ال a تكون smaller than 0. فانا عايز اجيب الانترفال اللي فيها ال v والانترفال اللي فيها ال a لما اعملهم تايمز بعض يديني دايما ارقام نيجاتيف. ابتدي منين؟ ابتدي من الاكس، هي دي اللي بادي معايا، اللي هي ايه؟ 6t squared minus t power 3. عايز اجيب ال v، اروح عامل دي اكس باي دي تي، اجيب الديريفاتيف اللي هي تبقى 12t minus 3t squared. اساوي دي بالزيرو، يبقى 12t minus 3t squared equal 0. وحلها ان انت تاخد common factor او تحلها على طول على الكالكليتر، هيطلع لك contain ان التي اما بزيرو او التي 4. يعني لو انا عملت نمبر لاين كده، هحط التي هنا بزيرو واحط التي هنا ب4. تعال نعوض باي رقم ما بين الزيرو والفور. تعال نعوض بال1 مثلا، 12 تايمز 1 ب 12، 3 تايمز 1 ب 3، 12 ماينس 3 اجابه بوزيتيف. تعال نحط اي رقم بعد ال4 وليكن 5، 12 تايمز 5 تطلع ب 60، 5 باور 2 ب 25، 3 تايمز 25 ب 75، 60 ماينس 75 هتطلع رقم نيجاتيف. كده انا جبت ايه؟ كده انا جبت امتى ال V بوزيتيف وامتى ال V نيجاتيف. طيب تعالى نجيب الاكسلريشن. طب ايه هي الاكسلريشن؟ الاكسلريشن دي في باي دي تي. تعالى نجيب الديريفاتيف بتاع دي، يبقى 12 ماينس 60. تعالى نساويها بالزيرو،
يبقى 12 minus 6t equal 0. يعني 6t equals 12 يبقى t equals 12 divided 6 ب 2. وادي النمبر لاين بتاعها اهو 2. تعال ناخد رقم قبل ال 2 وليكن 1 مثلا. 6 times 1 ب 6. 12 minus 6 برقم بوزيتيف. تعال ناخد رقم اعلى من ال 2 ناخد 3. 6 times 3 18. 12 minus 18 برقم نيجاتيف. تعال نحط الاثنين على نمبر لاين واحد علشان اقدر اعمل كومباريزون براحتي. ادي الزيرو، ادي التو، ادي الفور. هخلي الفي اشارتها فوق وهخلي الاي اشارتها تحت. احنا كنا بنقول من 0 ل 4 كان بوزيتيف ومن بعد ال 4 كان نيجاتيف. طب التاني اللي قبل ال 2 بوزيتيف واللي بعد ال 2 كان نيجاتيف. احنا عايزين ال V times A smaller than 0. يعني عايزين اشارات مختلفة. في انهي حتة الاشارات مختلفة؟ الجزء دوت اللي هو من 2 لحد 4 open. فين من 2 ل 4 open ديت؟ ايوه اللي هي letter D. Number 9 بيقول a stone is projected vertically upwards and its height x after t seconds from the projection is given by relation x equals 49t minus 4.9t squared. Where x is in meters, then the maximum height the projected body can be reached equals what? علشان اقدر احسب الماكسيمم هايت لازم ابقى فاهم ان عند الماكسيمم هايت دوت الفي بتكون بكام؟ بزيرو. يبقى انا بادي معايا ان الاكس equals 49t minus 4.9t squared وعايز اجيب الفي عشان اقدر اسويها بالزيرو. طب يبقى ايه هي الفي؟ الفي دي اكس باي دي تي اللي هي 49 minus 2 times 4.9 تديني 9.8 تي. ساوي الكلام ده بزيرو. اوقات v equal 0 يبقى 49 minus 9.8 t equal 0. يعني 9.8 t equals 49. يعني t equals 49 divided 9.8. يعني t هتبقى equals 5 seconds. يبقى هو هيوصل للماكسيمم هايت بعد 5 ثواني. يبقى علشان اجيب الماكسيمم هايت هرجع اعوض في العلاقه ديت لما التي بكام؟ لما التي ب 5. يبقى x equals 49 اشيل التي واحط 5 minus 4.9 واشيل التي واحط 5 باور 2. احسب يا عم ده بالكالكليتر هتطلع 122.5 متر اللي هي اول اختيار. Number 10 بيقول a particle moves in a straight line. Velocity v is given in the relation with algebraic measure of the position x in the form of v power 2 equals 16 minus 9 cosine x. Then the acceleration at the maximum velocity equals what? بيسأل على الاكسلريشن عند الماكسيمم velocity بتساوي ايه؟ طيب انا معايا v. تعال نعمل derivative للطرفين. هنا هوت 2v dv by dx derivative 16 دي constant بزيرو minus 9 cosine x derivative الكوزين negative sign وفي negative فبقت positive 9 sin x. ال v dv by dx الجزء ده على بعضه يديني ايه؟ يعني 2a equals 9 sin x. انا عايز الاكسلريشن. تعال نودي ال 2 بالديفايدد يبقى 9 over 2 sin x اللي هي number 3. سهلة. تعال نشوف اللي بعدها. Number 11 بيقول from the velocity time graph in the opposite figure the magnitude of the displacement is equal what. خلي بالك ما تقعش في المقلب. هو هنا بيسأل على displacement مش الديستانس. علشان اجيب الديسبليسمنت من على الجراف بجيب الاريا اللي فوق ماينس الاريا اللي تحت. انا الاريا اللي فوق الشكل اللي فوق ده على شكل ترابيزيوم. تعالى كده اهوت نعمل مثلا A1. ايه الاريا بتاعت الترابيزيوم؟ هاف ال2 بيزس او ال2 بارل بيزس تايمز الهايت. يعني ادي هاف
البيز الأولاني من 1 لحد 5 يبقى دي 4، من 1 لحد 5 يبقى 4 بس، وهنا هو من 2 لحد 3 اللي هي 1 تايمز الهايت اللي هم 2. احسب ديت، هتلاقي 2 راحت مع الهاف تديك 5 سكوير يونت. تعال نحسب الاريا اللي تحت. عندي أول شكل تراينجل، الاريا بتاعته هاف تايمز بيز تايمز هايت، البيز ب 1 والهايت ب 2، يبقى هاف تايمز 1 تايمز 2 تطلع ب 1 سكوير يونت. تعال نشوف التراينجل اللي في الآخر دوت، برضه هاف تايمز بيز تايمز هايت، البيز هنا ب 2 والهايت هنا ب 1، يبقى هاف تايمز 2 تايمز 1 هتطلع ب 1 سكوير يونت. يبقى الديسبليسمنت equals الاريا اللي فوق 5 ماينس الاريا اللي تحت اللي هي 1 بلس 1. 5 ماينس 2 هتطلع 3 يونتس. نختار أول واحدة. في نمبر 12 بيقول car of mass 2 tons moves in a straight line such that x equals 3t power 2 minus 4t plus 1 in direction of c. Then the magnitude of the momentum of the car after 3 seconds of its motion equals how many kilogram meter per second. احنا عندنا ان المومنتم h equal m في v. طب الام اللي هي 2 tons اللي انا هقدر اقول ان هي 2000، لكن الفي مش عندي. طب اجيب منين الفي؟ تعالى كده اهوت، الفي عباره عن دي اكس باي دي تي، يعني اقدر اجيب الديريفاتيف لديت. الديريفاتيف بتاع 3t باور 2 تبقى 6t ماينس 4 وال1 كونستنت بزيرو. هو بيقول لك after 3 seconds، يعني الفي لما t equals 3 يبقى 6 times 3 minus 4، يعني 18 minus 4 تديني 14. نرجع تاني بقى نجيب ال H M في V، ال M اللي هي 2 tons اللي هي 2 times 1000 times ال V اللي هي كام؟ 14، فتطلع 28,000 كيلو جرام متر بير سكند اللي هي رقم 2. Number 13 بيقول لي the opposite figure shows a body at rest and a system of forces acting on it. Then F1 plus F2 equals how many Newton? مفتاح الحل في كلمة at rest يبقى sum of x equals 0 sum of y equals 0. sum of x في 20 و F2 F1 في 2 unknowns، بلاش نبتدي بيه. تعال نبتدي بالsum of y اللي هو بيقول لك 40 نيوتن plus F2 equals 70. بمنتهى السهولة أجيب F2، يبقى أقول له كده therefore F2 equals 70 minus 40 ب 30 نيوتن. أعمل نفس القصة مع الإكس، يبقى 20 plus F2 equals F1. أدي ال F1، ال F2 أنا مطلعها ب 30، يبقى 20 plus 30 يبقى 50 نيوتن. هو عايز إيه؟ هو عايز F1 plus F2، يعني عايز 30 plus 50 equals 80 نيوتن. اختار number 3. Number 14 بيقول لي a lift moves vertically with a uniform acceleration of 70 cm per second square. If a spring balance is hanged to its ceiling and carrying a body of mass 14 kg, then the balance reading in kilogram weight if the lift is moving upward equals what? خد بالك هنا هوت ان ال lift is moving upwards، يبقى اقدر اقول له ان ال n عبارة عن ال m g plus a، ال m 14، ال g ب 9.8، ال a 70 سنتيمتر per second اعملها divided 100 عشان تديني متر per second square، فتديني 0.7، وانا عايز الاجابه بالكيلو جرام ويت، يبقى عشان ما احولهاش ما اطلعهاش بالنيوتن واقعد احولها، يبقى اروح اعمل على طول divided 9.8. احسب كل الكلام دوت على الكالكليتر هيطلع لك 15 كيلو جرام ويت اللي هي اول اجابه. السؤال اللي بعده في نمبر 15 بيقول a body of mass 12 kilogram is placed on a smooth plane inclined at 30 to the horizontal. A force of magnitude 88.8 Newton acts in the direction of the line of the greatest slope upwards the plane. Then
the velocity of this body after 14 seconds from the beginning of its motions equals what؟ ادي الرسمة قدامنا، فبالتالي ال F minus ال mg sin theta equals ال ma. ركز بقى معايا، ال F هو قال عليها 88.8 minus ال m 12 times 9.8 times sin theta اللي هي 30 equals ال m اللي هي 12a. تعال نحسب الجزء اللي على الشمال بالكالكوليتر، ده هيطلع ب 30 وهنا 12a، يبقى therefore ال a equals 30 over 12. يعني اقدر اقول له ان ال a عبارة عن 2.5 meter per second square. نكمل. هو عايز ال velocity after 14 seconds، يعني اقول له ان ال v equals v naught plus at. احنا عايزين ال velocity، ال v naught بزيرو، الاكسلريشن مطلعينها ب 2.5، التايم after 14 seconds. احسب الكلام ده كله بالكالكوليتر، هيطلع 35 متر بير سكند اللي هي اول واحده. تعال نشوف اللي بعدها. في number 16 بيقول a body of weight 1 kilogram weight fall from a height 4.9 meter above the ground, then its momentum when it reaches to the ground. تاني، علشان اجيب ال H انا محتاج اجيب ال M وال V اعملهم تايمز بعض. طب ال M موجوده 1 كيلو جرام ويت، يبقى عندي مشكله ان انا مش عندي ال V، يبقى اجيب ال V. طيب انا معايا هايت يعني معايا ديستنس، يبقى اجيب ال V منين؟ اجيب ال V من العلاقه اللي هي V سكويرد equal V نوت سكويرد بلس 2GS، ديت ب 0 2 9.8 والاس ب 4.9. هات ال V على طول ان انت تحط الكلام ده تحت السكوير روت عشان ما نضيعش وقت. يبقى ال V بالكالكليتر هتطلع 9.8 متر بير سكند. يبقى ال H M اللي هي 1 تايمز 9.8 يعني هتبقى equal 9.8 كيلو جرام متر بير سكند اللي هي number 3. في number 17 بيقول لي if the show body move with an acceleration 2 meter per second square on a rough horizontal plane, then the value of mu equals what؟ الرسمة واضحة عندي جدا اهي، فاقدر اقول له ان ال R الاول equals 5 times 9.8 equals 49، واقول له ان ال 24 minus الميو R equals ال MA. ادي ال 24 وادي الميو اللي انا عايزها times 49 equals ال M اللي هي 5 times ال A اللي هو قايل لي عليها بكام؟ ب 2. يبقى هنا 24، تعال ندخل دول جوه، يبقى minus 10 اللي هي 5 times 2. تعال نطلع دول بره اللي هي كام؟ 49 ميو. 24 minus 10 14 equals 49 ميو. يبقى الميو عبارة عن 14 divided 49، بالكالكليتر هتطلع 2 over 7 اللي هي أول واحدة. في number 18 بيقول لي the plane is smooth and the pulley is smooth and the pressure on the pulley equals 14 root 2 Newton. Then the magnitude of the acceleration equals how many meter per second square؟ أول حاجة علشان أحل لازم أجيب ال T. هو مديني ال pressure equals 14 root 2. طب إيه العلاقة اللي بتربط ما بين ال P وال T؟ إن ال B equals root 2T، يعني هنا 14 root 2 وهنا root 2T، كنسل الروت 2 مع الروت 2 يبقى التنشن equals 14 نيوتن. لو بصينا بقى على الرسمة هقول له إن ال K minus ال T equal MA، في مجاهيل كتيرة. طب الهوريزونتال أو الإكس هنا يبقى T equals ال MA. ال T أنا مطلعها بكام؟ ب 14 والM ب 5 وادي ال A. طيب هات ال A بقى، يبقى ال A 14 over 5 هتطلع 2.8 متر بير سكند سكوير اللي هي نمبر 2. السؤال اللي بعده رقم 19 بيقول لي a body of mass 35 kilogram
is placed on a pressure scale fixed in the ceiling of a lift, moving upward with velocity of magnitude 4 meters per second, and the scale reading is 343 Newton. Then the distance traveled by the lift in 7 seconds is how many meters? هنا الليفت بيتحرك upward يبقى ال N equals M times G plus A. ال N ب 343 وال M equals 35 وال G ثابتة 9.8 يبقى أقدر أجيب ال A. أجيب ال A إزاي؟ أروح مودي ال 35 بالديفايدد وأمشي دي بالماينس يتفضل لي إيه؟ احسب ال A كده بالكالكليتر هتلاقي إن ال A طلعت بزيرو. معناها إيه إن ال A بزيرو؟ معناها إن البادي moves with uniform velocity. طب أول ما البادي بيتحرك بيونيفورم velocity عشان تجيب الديستنس تعمل إيه؟ V times T. يبقى ال S equals 4 times 7 equals 28 meters. أول ما بتطلع ال A بزيرو يبقى الجسم بيتحرك بيونيفورم velocity، يبقى استعمل قانون ال distance equal ال V times T. يبقى نختار مع بعض number 4. في number 20 بيقول لي the opposite figure represent the force time graph. The impulse of the force F within first 5 seconds where the force F is in Newton and time T in seconds equals how many Newton per second. هنا يا شباب ال I equals الانتجريشن بتاع F dt. طبعا من فين لفين؟ من الأول للآخر، يعني من أول 0 لحد الإيه؟ لحد ال 5 اللي هي equals إيه كمان؟ اللي هي بتساوي الاريا under the curve. طب الاريا بتاعت الشكل دوت، الشكل ده عبارة عن إيه؟ الشكل ده عبارة عن ترابيزيوم. الاريا بتاعته half البيز الأولانية بلس البيز الثانية تايمز الهايت. طبعا مقصود بالبيزس اللي هم الخطين البارل، يبقى دي هاف. البيز الأولانية من 0 ل 5 يبقى 5 بلس البيز الثانية من 2 لحد 5 اللي هي 3 والهايت اللي هي المسافة دي اللي هي 5. يبقى هنا هاف ال 8 ب 4 تايمز ال 5، 4 تايمز 5 تديني ايه؟ 20 نيوتن بير سكند اللي هي نمبر 2 20. بكده يا أصدقائي وأعزائي الطلبة نكون خلصنا الريفيجن، حلينا مع بعض 20 سؤال بالخطوات. من فضلك ارجع حلهم واحدة واحدة تاني، ولو وقفت في حاجة ما تتكسفش ان انت تبعت لي. اشوفك على خير وان شاء الله كلكم محققين احلامكم، والى اللقاء.